نروحوا باش نديروا نتيجة ايجابية، وان شاء الله نروحوا باش نجيبوا les 3 points ونريحوا toujours premiers ان شاء الله، واللي جابها ربي مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. bon، العودة تاعي الحمد لله كانت بفضل المجهودات تاع الطاقم الطبي والطاقم تاني الفني، بفضل المجهودات تاع بابلو وال kiné تاعنا. donc الحمد لله انا وليت في ال groupe وراني نخدم معاهم bien. la preuve لعبت الماتش اللي فات normal، والحمد لله نكمل هكذا ونكمل في المباراة قوية، مباراة صعيبة علينا parce que بسكرة ملاحق لنا، نقولوش مباشرة بصح مور بليدة. نظن بلي المباراة تكون قوية وتكون فيها تنافس كبير، وحنا نروحو باش نولو بالزاد كامل parce que خسرنا ماتش في ستادنا اللي كان ضربه موجعة علينا. donc نروحو باش نريكيبيريو les 3 points اللي برديناهم. واش نقول لك في الموضوع تاعي في نادي بارادو، وين العام بديتو مليح، كما يقول لك تبدا مليح تكمل مليح. donc voilà، بديت مليح في la saison تاعي، وين خدمت préparation، درت préparation شابه اللي خلاتني نقدم المقابلات ملاح. donc voilà، كما يقول لك نزيدو نخدمو ان شاء الله ونزيدو نحققو ان شاء الله. تشوف les matchs كاع صعاب في ستادنا، وين تلقينا كيف les matchs صعاب بزاف، وين مع معسكر كيما شفتوا الماتش اللي فات وين خسرنا، وين كما يقول لك دوك رحنا شوية la confiance، وين الحمد لله وين عاودنا ريكوبيريناها في les entraînements، وين نروحوا لبسكرة ان شاء الله نجيبوا les 3.